نعرفش هذا البرنامج. سي عبد الله سلام موسى. السي عبد الله موسى سلام عنده اجتماع ما كاين شيء. اذا تنطلب من الوفد الليبي يطرح بينا باش نديروا واحد الصوره تذكاريه. الإخوان التوارك تنطلب السيد أبو بكر علي الأنصاري رئيس الكونغرس الناسيونال للأسف. ولكن في البداية سأتقدم بالشكر للجميع وأثمن النجاحات التي حققها أمازيغ المغرب والمتمثلة في تقسيم الأمازيغية وإصدارها وإنشاء المركز الملكي للثقافة الأمازيغية كمؤسسة وطنية راعية وداعمة للإبداع الأمازيغي وإنشاء فضائية أمازيغية تعرض التراث العالم وكلها إنجازات لتمازغ عموما. كما نسمي الأصواتيين ويشكر أخواننا الأمازيغ على دعوتهم لنا في هذا الملتقى وغيره من الملتقيات التي يستضيفها أنشطاء المجتمع الأمازيغي في المغرب، ونسمي ذلك عالم نعتبره من أقوى أنواع العمل في صناعة القضية الطويلية. ونتمنى مزيدا من الحضور الفاعل لنا في المناقشات المقبله، حيث ان الطوارئ كما لا يخفى على الجميع لعبت دورا محوريا في صيانه الهويه الامازيغيه وطول تماسها وعرضها عامه وفي الصحراء الكبرى خاصه تلك الصحراء التي ممكن استخدامها. ولا يخفى عليكم حاجه الطوارئ للدعم في هذه الظروف الصعبه التي يتابعها الجميع. الطوارئ قد تخفى بامكانيات يواجهون قوه غاشمه ايجابيه متعدده الاشكال والاوجه وذات مصالح اقتصاديه متبادله، وهذا يتحتم على الامازيغ الوقوف معنا في هذه المعركه المصيريه التي يواجهها الطوارئ منفردين في هذه المعمعه في الصحراء الكبرى. وفي الختام اعبر عن اعجابي العميق بهذه الحريه المتاحه للمواطن المغربي الذي يتيح له تنظيم هذه المؤتمرات واستضافه اشقائه مع الرعايه الرسميه من السلطات المحليه ماديا ومعنويا، والله الموفق. نطلب من الإخوان الوفد التوارك يلتحق بنا. من تونس الأخ صلاح الميمون ممثل الحركة الثقافية الأمازيغية بجيبة. الزول أيتما ديسمبر نتشخ دسلوي في سمونت مازيغ من جيبة تونس. وسيبدا المؤتمر باش اسنا تليل نتمازجت كتيموزغا تنمت لمسا امين بن الشيخ رشيد رخا تأمد بلي وساعد فرواح تنمت يمد متيسنيت الدلي في المنظمين دوات يتم زوات في مازيغ الجربة. الجربة ثلاث مازيغت دوات 25,000 ناطق الأمازيغية قلالة أثور صيغة سدوكش أو أزديوش. وصيغة المؤتمر السابع باش نملاقى بالمؤتمر العالم أمازيغ العالم أمس الإيمان النفط وانظر أبريد من النفط. سورفيد دوات استعرض إن الأمازيغية لها كل صفات البحر لغة وثقافة، والإبحار فيها يتطلب جهدا كبير، وإن كنتم في حاجة إلى لغتكم فاجتهدوا في البحث عنها ولا تجادلوا واحذروا الغرور، فالعلم والمعلومة لا تؤخذ بالمظاهر. هذا أول شيء اللي يحب الأمازيغية واللي معنا في المسألة في تونس خاصة يعني صعبة، وكنا ملتزمين أن نستعمل الأساليب هذه حتى نوصل الأمازيغية أو الثقافة الأمازيغية في القلوب والأفكار المفكرين في تونس. التجربة المغربية
قديمة جدا كنا مستفادين منها في تونس والتجربة الجزائرية أيضا. في ليبيا نفس الشيء، ولكن في تونس ما زالت في بداية قريبة، وإن شاء الله نعمل تقدم ملحوظ. حاليا فما 12 جمعية في تونس، إن شاء الله تكون يعني بادرة وخطوة ثقافية واستراتيجية أمازيغية إلى الأمام. أنا معاهم نفوس أمازيغ، نفوسنا كل بول إن شاء الله. من تونس يفتح بين الفك لما شكرا جزيلا. السي حمود حسن رئيس جمعية تيفاوت زي بروكسل. شكرا. يتمدس هذا الفلاتن أيزي المنظمين وقال أيزي السلطات الإقليمية البلدية لمدينة تيزيد. Je vais, si vous le permettez, vous parler en français. J'ai été fort affecté parce que j'ai entendu, tant au Maroc qu'à Zawar, en Libye, qu'en Algérie. Et j'avais préparé mon intervention de telle sorte à vous parler de la situation identitaire de la diaspora amazigh en Europe. Je dois dire que pour rester dans l'ambiance régnante, je vais improviser quelques mots pour vous décrire la situation des immigrés en Europe. Je prendrai le cas du Maroc comme exemple. En effet, voilà plus de 50 ans qu'il y a une diaspora importante marocaine en Europe. Ces 50 ans se caractérisent par une marginalisation permanente de la culture amazigh. Conséquence, en Belgique, il y a plus de 140 nationalités. Les jeunes amazigh sont la première catégorie qui fréquente les prisons. Les jeunes amazigh accumulent des échecs scolaires importants. Mais ça serait faux de vous dire que le tableau des amazigh est tout à fait noir. Il y a aussi des points positifs. Il y a aussi de l'espoir que j'espère sera bénéfique pour l'ensemble des Amazigh. En effet, plus de 15% de Marocains vivent à l'étranger. Ils bénéficient d'un accompagnement tripartite, accompagnement officiel de l'État marocain, accompagnement des autorités nationales belges en vue d'une intégration, et puis un accompagnement plus efficace et plus intelligent que tous, c'est un accompagnement oriental. Nous avons beaucoup d'atouts. Malgré les échecs scolaires, sachez qu'il y a beaucoup d'Amazirs qui ont percé le système scolaire et qui sont arrivés à des postes extrêmement importants. Sachez qu'à titre d'exemple, seulement à Bruxelles, 20% des entreprises sont d'origine marocaine. Et quand on sait que les immigrés marocains sont avant tout amazirs, donc il y a des potentiels sur lesquels la majorité peut bâtir un avenir meilleur tant pour les immigrés que pour les pays d'origine. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, les problèmes d'identité dont je voulais vous parler sont un petit peu de luxe par rapport à ce que j'ai entendu. Et en réalité, je voudrais que vous n'oubliez jamais, jamais la diaspora. Parce que la diaspora peut être
profitant d'un espace démocratique, tous vos efforts doivent toujours en partie viser la diaspora. Parce que les espaces démocratiques offerts dans les pays démocratiques sont plus larges et vous pouvez accumuler vos forces là-bas pour pouvoir vous imposer ici. En tout cas, je dois, au nom de mes collègues qui travaillent sur la question amazigh, transmettre notre solidarité et notre profonde affection pour les Amazighs d'Azawad, d'Algérie, Tunisie, la chère Tunisie. Les Tunisiens ont besoin de notre soutien à nous tous, les courageux Libyens, et enfin, dans leur malheur, je dirais quand même les chansards marocains. Merci et à la prochaine. La présidente déléguée pour le Maroc. أزول تكليسيان الميرت اللي تمنح لي صبر باش تكمل التوليات. بالنسبه للحقيقه فاش غنهضروا على الامازيغيه في المغرب تيصعب الهضره عليها بعد سماع الوضعيه الامازيغيه والامازيغ في باقي الدول. المغرب كيف ما تنعرفوا فعلا ما نكونوش عدميين ونكون ما كاين الجميل ولو انه ماشي جميل. هذا نتيجة لنضالات الحركة الأمازيغية ونتيجة لنضالات ديال جميع الأمازيغ ديال سواء حتى العالم في الملتقيات الدولية والترافع أمام المحافل الدولية والمنظمات الدولية. المكتسبات اللي اكتسبناها في المغرب راجعة لهذه المجهودات هذو. إذا المجهود قطع أشواط فعلا، ومنها اولا التتويج ديال هذه النضالات تم نقدروا نقولوا هي دسات الامازيغيه في الدستور المغربي الحالي. هناك ادراج الامازيغيه في التعليم، هناك ادراج الامازيغيه في الاعلام، هناك يعني مذكرات وزاريه يعني تتلح على انه هذه الاوراق كلها تمشي بالطريقه اللي خصها تمشي بها قانونيا الى اخره. ولكن هناك مشاكل، هناك عراقيل، هناك تراجعات. بالخصوص اقول هناك تراجعات كثيره نقدروا نبداوها من القمه، وهي انه توقيف مجلس الاداره ديال المعهد الملكي للثقافه الامازيغيه بدون سند ولا قانون، بدون يعني شفويا، بدون يعني كتاب مكتوب. هناك تراجعات كثيره بالنسبه للتعليم ديال الامازيغيه في المدارس العموميه. ما كاينش معلم. كاين واحد المفارقه عجيبه انه في الوقت اللي كاين مسالك في الدراسات الامازيغيه في الجامعات، هناك اجازات في الامازيغيه، هناك الماستر في الامازيغيه، ولكن كاين وزاره التعليم ما عطياش يعني الميزانيه ديال هاد المعلمين باش انها هذه الامازيغيه والتعليم الامازيغيه تكون بالشكل اللي خصو يكون. اذا ما بقى تراجع العدد ديال المعلمين، تراجع عدد التلاميذ، تراجع عدد ديال المدارس اللي تتعلم الامازيغيه اللي كانت فيها الامازيغيه. وبالنسبه للمشكل ديال الاعلام في الامازيغيه في الاعلام، هناك يعني تراجع كذلك. علاش؟ لان تنشوفوا في الوقت اللي في دفاتر التحملات هناك القناه الامازيغيه اللي تحترم 20% الى 30% من اللغه العربيه او الدارجه المغربيه في ادراجها في الاعلام، يعني في البرامج التي تبث في القناه الامازيغيه، بالمقابل في القنوات سواء الاولى او الثانيه او ميدي انسات ليست هناك ولو نسبه 1% من البرامج الامازيغيه. بالنسبه لطلبات العروض هناك غياب تام لطلبات العروض في الامازيغيه. بالنسبه للاسماء الامازيغيه هناك مذكره من وزاره الداخليه تمنع منع الاسماء الامازيغيه، ولكن ليس هناك يعني واحد الزجر
تجريم منع الاسماء الامازيغيه. هذا الشيء يعني تيتمشى على حساب ميزاج ديال ضباط الحاله المدنيه. وهناك المشكل الكبير وهو ان منع الحديث بالامازيغيه في البرلمان. شفنا مع النائبه المحترمه فاطمه شاهو الاستاذه تبع عمران تكلمت بالامازيغيه فمنعت. هناك الكثير من الامازيغ في البرلمان يريدون التكلم بالامازيغيه ويمنعون. لماذا؟ بمبررات ان ليست هناك اليات لوجستيكيه للترجمه، وهذه يعني مبررات وهي ليست صحيحه. اذا هناك تماطل الحكومه في اصدار او لا حتى في النيه او لا اراده سياسيه في اصدار قوانين تنظيميه لاجراء تفعيل الامازيغيه. هناك المشكل الكبير الذي يعيق في الحقيقه يعني اللي تيعيق باش اننا نكونوا وصلنا لواحد دوله ديمقراطيه الى اخره، وهو المشكل اللي تكلم عليه السي مروان عمر، وهو مشكل اراضي. هذا المشكل من الجنوب الى الشمال، من الشرق الى الغرب، هناك مشكل اراضي. سلب الاراضي للقبائل السلاليه، سلب اراضي الجنوع، سلب اراضي بحجه المخزني، بحجه بوغابه، بحجه يعني مجموعه ديال الظواهر الاستعماريه تنزع بها الاراضي للسكان الاصليين ولا يستفيدون حتى من التعويضات. في حاله ما اذا كانت هناك مصلحه عامه لازم ارض لفائده مصلحه عامه فليست هناك يعني التعويضات. اذا هذه مشاكل ربما تبدو للاخوان الذين عندهم مشاكل اكثر بسيطه، ولكن اذا لم نتجاوزها، اذا لم نناضل من اجل يعني تقليصها ومحوها ستجرنا الى الخلف. لذلك اقول دائما اننا التماثيل في المغرب لا زالت في خطر. اذا لابد من النضال، وكما نقول في المثل الامازيغي او كما قال الشاعر الكبير ابراهيم خياط والكل يعرفه: توبه في الصيف اغرسي غسيف توبه في الصيف ماش مصدرات سميرت. وقفنا مع الاخوان على هذا المشكل ديال الاراضي السلاليه وديال الجموع. عندنا مثلا ديال الناس في الاقليم ديال خميسان، كانت واحد ممثله تكون معنا مع الاسف ما قدرش تجي، حليمه ادريسي لقيت في بوكو في النواحي ديال خليفه في مرير مع الاحداث ايت بوعياش. كنا معاهم في المحنه اللي يعرفوا. وسوغ لو بلون ديبلوماتيك عندنا الفضل في الحقيقه، لان بالصدفه انثروبولوج ايطاليه زارتنا في الرباط، وهي صديقه المبعوث الاممي رومانو برودي على المشكل ديال الازواج، واعطينا له الاقتراح في يدها اللي سلمتها براسها اليد ديال روماني برودي اللي كاينه بعدا عندكم هنا، بان الحل اللي اقترحنا حنايا كاسوبليمون ديال الامازيغ لان المالي ما كاينش الحل ديالها الا في اطار دوله فيدراليه بين يكونوا جوج حكومات جهويه ويقدروا يتفاهموا في شي حكومه مركزيه فيه نص ديال الوزاره ديال الشمال ونص الوزاره ديال الجنوب اون كيلكو سورت. وكان عاود بيان سور اون كونتينو الحضور ديالنا في المساله ديال نيويورك ولا ديال الجنوب على الحقوق ديال الشعوب الاصليه اترافير لانترناسيونال تواريك اللي كيرأسها نوتر امي توماس فورتون اللي عطانا لا بروبوغاسيون وكيطلب لكم المسامحه ما قدرش يحضر معنا حيت جات عنده الوالده ديالو بوغ دي كيستيون بون دو بروبوغاسيون.
de trucs. Et ben, de toute manière, la séance à chaque fois, les peuples autochtones, la main que des mains à Habra. Un cachouilla, Jaouiz, le résumé, sans parler les aides. وهنا كان الواقع عنده الفرق بان وهذيك جات من بيتيسيون كما تعرفنا من حنا اي محمود وصفت لنا واحد مثال ان بدات الحرب ديال مالي بان بزاف الاخوان ديالنا ديال التواريغ هربوا لهذا ديال لي ريفوجيي في موريتانيا بوركينا فاسو والنيجر. راسلنا الوزير الشؤون الخارجيه ديال المغرب السي سيد سعد الدين العثماني اللي تفاجئنا بان في 48 ساعه جاوب الرساله ديالنا وصف وكان المغرب من الدول الاولين اللي صفت المساعدات الانسانيه لهذا اللجوئين ديال لي تواريغ اي ديمون اللي كاين في هذه الدول المجاوره للازاوير. Pour le rapport financier, باش تعرفوا يمكن لو ديفي اللي عندنا بان سون مويان فينونسي كنديروا هذا الشيء. لا كاين لا فولونتي، كاين لا ديتيرميناسيون. وكان له واحد القضيه اللي هي جوست وخصنا كيف قالوا بزاف من الاخوان هنا نتحدوا عليها اكثر. بان لي مويان سورتو لي ديبونس كانوا داروا في لاسومبلي ديال بروكسل بان وصلت مصاريف 8238 اورو. سي جمال العطياوي لو تريزوري ديليغي اللي دارهم كان عاونتنا المينيستر دو لا كولتور فضيله العنان بواحد 5000 درهم. المستشاره كانت في واحد البلديه قبل ترجع السيناتريس اللي كانت ترغب تكون معنا بزاف. مع الاسف مع لا جوندا لان بابي فتيحه سعيدي ب 1000 اورو خرجت 6000. هي كاين واحد الديفيسيت ديال 2000 اورو. ولا ميسيون اللي كنا درنا الدكتور ميمون الشرقي وانا بيرسونيلمون لا في بروكسل ولا في مدريد على واحد الملف جد مهم وما عاد مفتوح نجبدوه ديال الغازات السامه اللي داروا الاستعمار الاسباني والفرنسي في حق ديال الامازيغ ديال شمال المغرب. وهذا الملف وحنايا خدنا زعما بجديه وخدامين فيه. غير عندنا باش نكمل رابيد المونطا العائق الكبير اللي قال لنا المحامي لقينا واحد الاف باش بحال هذيك ديال الفلوسات طلبونا شي فلوسات اللي ما قدرناش ندبروهمش في شي قنت بان خصنا بوغ هذا اللوكا دي تيموان. مع الاسف هذه الحرب الاباديه ديال غازات السماء وقعت في العشرينيات والناس اللي كانوا دي تيموان وكلاء ماتوا كاملين. اخرهم كان محمود الفارابي اللي مات شي 4 سنين ولا 5 سنين. Donc c'est ça le rapport en résumé moral et le rapport financier. شكرا استاذ الشيخ. القانون ماريلون permettez-moi de parler en français. Bien, ce que je veux, mon intervention va concerner non pas la discussion du rapport moral et financier, mais mon remerciement, bien sûr, au bureau qui a assuré la direction de l'ANA pendant 2 années. Et bien sûr, je dis bien à tous ces membres, nous vous remercions et nous vous encourageons à continuer. Et bien sûr, le chemin, bien sûr, il est
Il est bien sûr lent, et les défis sont énormes, mais avec le courage de tout le monde, on peut surmonter les difficultés et on peut réaliser nos buts et nos objectifs. Bien sûr, la promotion de la mesure et bien sûr dans toute la Mazir. Et merci. كنشوف حتى شي حد شكون اللي كيصوت اون فافور بور بالاجماع الناس كتوافق على التقرير الادبي. بالنسبه للتقرير المالي شكون اللي تيصوت ضد التقرير الادبي المالي؟ ما كاين حتى شي يد. شكون اللي كيصوت عليه بور؟ بالاجماع. شكرا. تنطلب اذن الاستقاله ديال المكتب الكونفدرالي، وغادي يكون التعيين ديال واحد المكتب اللي غادي يساير العمل بما يكون المكتب نيت غادي يمارس المهام ديالو منذ عامين من بعد. ولكن قبل ما يستعطوا يحطوا لك الناس هذا، خص التعيين ديال المكتب اللي غادي يساير العمل ديالنا اليوم. ان شاء الله ريتما يكون المكتب النهائي. شكون اللي باغي يطلع لهذا المكتب؟ خاص واحد اخر. ديال الناس كتب اللي كنكتب غادي ينسحب. نشكرهم. إذا ما كانش شي اقتراح من طرف القاعة غادي نحددوها في هاد الجوج ديال النقاط. كاين اقتراح الآن اللي شفت نديرو واحد كوميسيون ثالثة على المشكل ديال الأراضي. طيب إذا une troisième commission حول المشكل ديال الأراضي ديال الجموع ديال القبائل. ثلاثة ديال لي كوميسيون غيكونوا عندنا. واش كاين شي اقتراح آخر؟ نعم. Une commission de suivi des dossiers des prisonniers politiques. نعم. معليش أختي اقترح في كوميسيون على الدفاع عن الغابة ديال أركان. لأن المشكل اللي غيطرح لينا اللي واخا اللي غيطرح لينا هو من بعد خص الناس تفرق على هاد اللجان. خاص اللي كل واحد غادي يختار فين غادي يمشي يخدم، واش اللجنه الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه الى اخره. تمام نخرجوا بتقارير. تفضل الاخت امينه. ما غنهضروش بالنسبه للمشكل ديال اراضي الجموع، لان كاين اراضي الجموع، كاين اراضي السلالات، كاين اراضي المخزنيه، كاين الاراضي ديال في اطار نزع الملكيه للمصلحه العامه. ولكن هذه كلها وكاين هذا المشكل ديال يعني التجديف ولا الشجرات الاركان، ولكن كل هذه مرتبطه بهذا المشكل ديال الارض بصفه عامه. اذا ما نقدروش نفصلوها على حساب هذا كل
لجنه او كل ورشه عمل على واحد الموضوع. اذا هذا المشكل ديال الارض غتكون عنده ورشه وغتجمع هذه المشاكل كلها. شكرا. تفضل. نظن اذا تلزم اللجنه يعني كما قدمت مقترح لكي يكون هناك مقرات دي سيكسيون للتجمع العالمي الامازيغي في مختلف مناطق تمازغه، يعني يكون نقطه نظاميه. شوف كيفاش الاليات نتاعها. هذا سمعت لك مزيان قبيله ملي طرحتي هذا المشكل. هذا هو العمل اللي كيتطلب من كل واحد فينا ملي نتفرقوا ويتعين الكونسي كونفيدرال، المجلس الكونفيدرالي والمكتب الكونفيدرالي، خاص اللي يمشي المنطقه ديالو يخدم الخدمه ديالو. الاساس في الستاتيو في الميثاق ديال لاما هو لوتونومي، باحترام ديال لي ستاتيو ديال القيم ديال لي فالور ديال اللي كاينين في الستاتيو ديال لاما. ولكن العمل انا ما يمكنليش انايا اللي في الرباط مثلا نخدم في مزار ولا في خاص الناس ديال المنطقه هما اللي خصهم يقتنعوا اولا بلي ستاتيو ديال لاما لو مانيفيست تاع مزرعه ويخدموا العمل ديالهم لو ديفلوبمون دي ستركتور دي اسوسياسيون. يكون هناك سيكسيون فروع رسميه في مختلف مناطق. داكشي اللي كاين غادي تم يكون عنده صبغه رسميه، يعني نعرف ربما في دول ما، اسمح لي برك، في دول ما يمكن يعني واحد ينشط بدون يكون عنده غطاء رسمي. في دول ما يمكنش يقدر النشاط اذا ما عندوش غطاء رسمي، مادام التجمع الامازيغي العالمي عنده دوك يعني هو جمعيه في بروكسل. اسمع لي مزيان، المشكل هذا غادي يتحل ملي نجيو الانتخابات في الكونسي كونفيدرال. الكونسي كونفيدرال غادي تعينوا حتى بالنسبه للاخت امينه بريزيدون ديليغي دو لاما بور لو ماروك. دونك الاخ ما استطاعش باش يجي بريزيدون ديليغي بور لو غران ريف. دونك الاخ اخر حتى هو باش يجي بريزيدون ديليغي بور لا بلجيك. كل منطقه او لا جهه يمكن لها تكون عندها الناس ديالها يكونوا حاضرين اخرين وباغيين يعملوا يشتغلوا. وهذا الشيء غادي نشوفوه من بعد ملي نمشيو للتعيين ديال الانتخاب ديال الكونسي كونفيدرال المجلس الكونفيدرالي، ومن بعد ديال البيرو كونفيدرال المكتب الكونفيدرالي فين غادي يطرح السؤال. الاشخاص ماشي تعيين الاشخاص، يعني يكون ستركتور من باز ومن بعد الاشخاص ما يهمش يعني يتغيروا. الاشخاص هما اللي خصهم يعملوا على اساس يبنيو داك الستركتور. في القانون فيه امكانيه وجود هياكل. انا ما هضرش على تعيين الاشخاص. طبعا منطقه كيروحوا يديروا لا سيكسيون تاعهم ومن بعد هما ينتخبوا اللي يمثلهم. هذا عادي. تمام. هذا الشيء كاين في القانون الاساسي. منين كاين ورشه ديال تقدروا نخلقوا ورشه ديال القانون الاساسي باش الناس انهم يعرفوها. يعني حنا درنا هذه القوانين الاساسيه دابا هذه عامين ربما هضرناها، ولكن تنشوف دابا في هذا النقاش هذا ضروري نخلق واحد الورشه ديال القانون الاساسي باش الناس يفهموا ويستوعبوا شنو ديك الفلسفه ديال التجمع العالمي الامازيغي اللي هو تجمعات جهويه وعندها هرم في القمه اللي هو التجمع العالمي الامازيغي، ولكن هي في القاعده تجمعات عالميه جهويه. اذا هنايا تنقترح تكون ورشه ديال القانون الاساسي لابد باش انه تفهم هذه الفلسفه ديال التجمع العالمي الامازيغي. إلا بغيتو نديرو واحد الورش اللي غادي يفسر الاخوان القانون الاساسي نقدروا نديروه، ولكن تنظن انه الاخوان كلهم عندهم نسخه منه بالفرنسيه والعربيه.
حتى انه اللي ترى الناس كلهم قراوه وفهموه. Je crois que le rôle du Conseil fédéral est de s'articuler autour de l'ensemble visuel, auditif et linguistique de Tamazight. Quant aux problèmes régionaux, cela doit relever du rôle de chaque région de Tamazight. Le Conseil fédéral doit s'articuler autour d'un ensemble de questions qui relie l'ensemble de Tamazight, c'est-à-dire l'harmonisation de l'écriture, les raisons de la constitutionnalisation de Tamazight sans passer à l'institutionnalisation de l'environnement. Je prends comme exemple ce qui s'est passé à l'Assemblée royale marocaine avec la députée, qui a été remboursée par le ministre. Et s'articuler en plus de l'harmonisation de son écriture et des raisons à ce que d'un côté, il y a constitutionnalité de Tamazight. D'un autre côté, dans les faits, elle passe inaperçue, pour ne pas dire inexistante. Je donne un autre exemple, à l'aéroport de Casablanca, comme celui d'Alger, comme celui de Tunis, comme celui de Libye que je connais, je n'ai pas vu un traître mot pour la publicité de Tamazight. غادي نتكلموا على هذا الموضوع في اللجنه ديال القانون ديال التفصيل ديال الامازيغيه. Élaborer une charte, une sorte de charte juridique. Parce qu'il faudrait donner un sens d'abord juridique, au sens propre du terme. Parce qu'un sens académique ou littéraire, s'il n'y a pas un pilier juridique, ça n'a pas de sens. Donc c'est de là qu'il faudrait s'intéresser en premier. C'est de cette façon qu'on peut, nous, d'abord, c'est-à-dire en tant que militants, et en tant que membre, et en tant que bureau fédéral. Je crois que c'est la primauté et non pas des problèmes individuels à chaque région, à chaque pays. Il faut pas l'ensemble des questions. Sur le plan international, les relations du bureau avec les institutions internationales, africaines, c'est ça le travail. On ne se perd pas, là pour le moment on est en train, je suis d'accord avec vous, de définir ce que doivent être les commissions. Quelles sont les commissions que l'on doit arrêter et sur lesquelles les gens qui vont s'inscrire vont avoir à travailler. On a une première commission sur la loi sur l'officialisation de l'amazigh. Nous avons déjà un projet, il va faire l'objet de discussions, probablement de rajouts, va être complété, etc. Un deuxième projet, c'est le manifeste de Tamazgha. Puis une troisième commission, c'est celle du problème des terres collectives, les terres des tribus. Je ne sais pas s'il y a une autre proposition, je t'ai cherché la l'harmonisation de Tamazight. Parce que même, je ne dirais pas en Algérie, même au Maroc, le RIF n'a pas le même parler que le Souss. Il y a une différence. On discutera cela dans les commissions. C'est dans les commissions. Merci. كاين شي اقتراح اخر؟ نعم. أزول. بالنسبه للمرسل اللجان اللي كاينين اتفقنا عليهم، شي لجنه اخرى على شي موضوع اخر. انا كنقترح على تنظيم المشروع النظام التربوي والتعلمي السلام. حيث المناهج التربويه التعليم الكتب المدرسيه، انا استاذ ماده اللغه الامازيغيه. المستوى الاول الابتدائي كتاب من 343 صفحه فيه مختلف اللغات، يعني اللغه الريفيه يصعب على الانسان في السوس ان يتقنها بشكل ممتاز.
يعني يجب إعادة النظر في المعجم أو في الكتاب المدرسي تنمية. شكرا. تفضل. أنا كان اقترح لجنة الزواد تتكلف بمتابعة ملف اللاجئين طوارئ في دول المهجر، ونحن نعرف على أن التجمع العالمي الأمازيغي يعني حديث التأسيس، لكن يعني قام بمجهود جبار في البداية، وهو يعني التدخل لدى السلطات المركزية المغربية من أجل يعني إيصال مساعدات اللاجئين الطوارئ خصوصا في موريتانيا. تنظن شخصيا كنظن أن كل شيء يوافق. لا نتمنى يعني أن يصل يعني المجهود إلى مناطق تواجد الطوارئ في دول المهجر، بدل يعني أن يكون المجهود داخل المغرب، لأن كما قلنا على أن التجمع العالمي الأمازيغي قام بالشيء يعني اللي ما قدرتش منظمات يعني لها من المكان وما لها من الصوت انها باش تكون فيه في ظرف وجيز، يعني ان التجمع العالمي يكون حاضر في المناطق التي يتواجد فيها اللاجئين الزواليين، لان المعاناه تتزايد والوضع يعني كارثي ويتطلب من الامازيغ كما قالوا الاخوان انهم باش يكونوا جانب الاخوان الزواليين. وشكرا. نظن هذا الجمعة تكون مهمة للتتبع ديال مشكل ديال اللاجئين، وتنقترح عليكم نظرا لأنه عندنا مشكل ديال القاعات، ما كاينينش قاعات وقيله، كاينين يلاه جوج القاعات ما كيفاش غادي نديروا بالنسبة للجنات الأخرين نحبسوها نعم. أقترح متابعة موضوع الإخوة الجزائريين في معاملتهم ضد النظام الجزائري من جميع مناطق الأمازيغ الجزائر، توحيد صف الأخوة الأمازيغ الجزائر حسب ما أعتقد أن الإخوة الأمازيغ الجزائريين ليسوا متحدين بمعنى كلمة كما بعضهم، يعني نفس لنفس، ما فيش نفس لنفس حسب المعلوم، يعني مناطق تتعرض للتهميش، مناطق تتعرض للظلم، مناطق لا تحس ببعض زي ما يقول. كاين عندنا جوج ديال الانواع ديال الملفات. كاين ملفات اللي غادي يتحسن فيهم غدا، مثلا مشروع ديال القانون حول التنظيم الامازيغيه غدا غادي نتفقوا عليه صافي. المشروع ديال الميثاق دمزغه ما بقاش عليه الامور غدا كيولي نهائي، ولكن بحال هذه القضايا ديال اللاجئين والمعتقلين السياسيين والمسائل الاخرى اللي كتكلم عليها هذه منذ عامين ديال 2014 و 2015 المكتب الكونفدرالي غادي يكون عنده الناس اللي متبعين هذه الملفات هذه. خصنا نميزوا ما بين هذه الجوع ديال الانواع ديال القضايا. المهم يعني متابعه في تقارير عن الاخوه في طوارئ الجزائر والاراضي. واضح. اذا غادي ننهيو العمل ديالنا.